السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة اللي نقوم فيها إن شاء الله بتصحيح الجزء الثاني من سلسلة التمارين رقم 2. اللي مازال ما شافش التصحيح ديال الجزء الأول غنخلي لكم الرابط أسفل هذا الفيديو هذا، وكذلك إلا كان عندكم باقي شي مشكل في الدروس اللي قبل غنخلي لكم الرابط أسفل هذا الفيديو اللي فيهم الشرح ديال الدروس اللي فاتوا كاملين مع تمارين تطبيقية. إذا لنبدأ على بركة الله مع التمرين الخامس. إذا التمرين الخامس يقول يعطي الجدول التالي قيم pH المحاليل المائية التالية. إذا الخانة الأولى عندنا المحلول، ثم الخانة الثانية عندنا قيمة pH، ثم الخانة الثالثة عندنا صنفه. إذا ما غاديش نقرا أسئلة كاملين باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. إذا حاول توقف هذا الفيديو هذا ثم حاول تجاوب على التمرين، عاد من بعد تطلع على الحل. إذا هذا كان الجزء الأول ديال التمرين، ثم من بعد عندنا الجزء الثاني ديال التمرين كذلك. اذا حاولوا توقفوا هذا الفيديو تجاوبوا على التمرين كامل، عاد يمكن لكم انكم تطلعوا على الحل ديال التمرين. اذا لنمر مباشره الى التصحيح ديال التمرين. اذا السؤال الاول يقول صنف المحاليل التاليه. اذا التصنيف ديال المحاليل كنقصدوا بها نصنفوها الى محاليل حمضيه ومحاليل قاعديه ومحاليل محايده. كما شفنا في الدرس قلنا بان المحاليل اللي عندهم قيمه ديال pH اقل من 7 تسمى محاليل حمضيه. اذا اولا باش نوضحوا واحد المساله هنا، في الخانه الاولى عندنا المحلول S1 S2 S3 الى غير ذلك. هذا اس هذا هو الحرف الاول من الكلمه الفرنسيه سوليسيون بمعنى محلول. يعني باش ما نكتبوش هنا المحلول واحد المحلول جوج المحلول ثلاثه، اختصارا كنكتبوا S1 S2 S3، يعني كنقصدوا به المحلول واحد والمحلول اثنان الى غير ذلك. اذا قلت ان التصنيف ديال المحاليل غنصنفوها المحاليل حمضيه ومحاليل قاعديه ومحاليل محايده. المحاليل الحمضيه هي اللي قلنا عندهم القيمه ديال pH اقل من 7. اذا الى شفتوا معايا هنا في الجدول الا مشينا بالترتيب اللي عندهم اقل من 7 عندنا S2 اذا فهو محلول حمضي، ثم عندنا S4 حمضي، ثم S5 كذلك، ثم S7 كنقصدوا بان القيمه ديال pH ديالهم اقل من 7. ثم الصنف الثالث هما المحاليل القاعديه. المحاليل القاعديه هما اللي عندهم القيمه ديال pH اكبر من 7. اذا الا شفتوا معايا هنا في الجدول اللي عندهم اكبر من 7 عندنا S1 عنده 9، ثم S3 S6 ثم S8. الصنف الثالث هما المحاليل المحايده. المحاليل المحايده هما اللي عندهم القيمه ديال pH كتساوي 7. اذا هنا في الجدول ما عندناش شي محلول اللي عنده قيمه ديال pH كتساوي 7، وبالتالي المحاليل الحمضيه في هذه الحاله ما عندناش. السؤال الثاني يقول ما هي الوسيله المستعمله لقياس pH هذه المحاليل؟ كما شفنا في الدرس باش نقوموا بقياس القيمه ديال pH كاين جوج ديال الطرق او جوج ديال الوسائل. الوسيله الاولى هي ورق pH، والوسيله الثانيه هي جهاز pH متر. والفرق بيناتهم قلنا بان جهاز pH متر فهو كيعطينا قيمه دقيقه او قيمه مضبوطه، او بطريقه اخرى اعداد عشريه. الا شفتوا معايا هنا في الجدول هاد القيم ديال pH كي دايرين فيهم الفاصله بمعنى مضبوطه او كنسميها اعداد عشريه. اذا بما ان هاد القيم ديال pH اعداد عشريه، اذا فالوسيله المستعمله في هذه الحاله فهي جهاز pH متر. التعليل ديال الجواب كنشوفوا القيم ديال pH كيفاش دايرين فيهم الفاصله، شنو كنسميهم في الرياضيات؟ اعداد عشريه. اذا لان قيم pH المحاليل اعداد عشريه. السؤال الثالث يقول حدد المحلول الحمضي الاكثر تركيز. المحلول الحمضي الاكثر تركيز بمعنى هو المحلول الحمضي هو المحلول الاكثر حمضيه. الاكثر تركيز كنقصدوا به الاكثر حمضيه. الاكثر حمضيه كما قلنا هو اللي عنده اصغر قيمه pH. الا شفتوا معايا هنا في الجدول اصغر قيمه pH هي 1.5 ديال المحلول S7. اذا الجواب هو S7. ثم حدد المحلول الحمضي الاكثر تخفيف. كنقولوا المحلول الحمضي الاكثر تخفيف او المحلول الاقل حمضيه. الاقل حمضيه هو اللي عنده اكبر قيمه pH ولكن صغيره على 7. الا شفتوا معايا هنا في الجدول اكبر قيمه وصغيره على 7 هي 6 ديال S4. اذا الاكثر تخفيف هنا هو S4. السؤال المالي يقول حدد المحلول القاعدي الاكثر تركيز. كنقولوا المحلول القاعدي الاكثر تركيز او المحلول الاكثر قاعديه. الاكثر قاعديه هنا هو اللي عنده اكبر قيمه pH. اذا الا شفتوا معايا هنا في الجدول اكبر قيمه pH هي 13.5 ديال S8. اذا المحلول القاعدي الاكثر تركيز هو S8. ثم من بعد عندنا المحلول القاعدي الاكثر تخفيف. المحلول القاعدي الاكثر تخفيف هو المحلول الاقل قاعديه. الاقل قاعديه هو اللي عنده اصغر قيمه pH ولكن اكبر من 7. الا شفتوا معايا هنا في الجدول اصغر قيمه وصغيره على 7 هي 8.3 ديال S3. اذا المحلول القاعدي الاكثر تخفيف هو S3. ثم السؤال الموالي يقول رتب المحاليل حسب تناقص القاعديه. تناقص معنى ديالها كنمشيو من الاكبر الى اصغر، بمعنى من الاكثر قاعديه لاقل قاعديه. الاكثر قاعديه هو اللي عنده اكبر قيمه pH. اكبر قيمه
بي اش في الجوال هنا شنو هي اس 8 يعني 13.5. شنو اللي غيتبع 13.5 12.5 ديال من اس 6. اذا اس 8 ثم اس 6 ثم اس 1 9 ثم اس 3 8.3. اذا الترتيب هو هذا اس 8 ثم اس 6 ثم اس 1 ثم اس 3. ثم من بعد عندنا علل جوابك. باش نعللوا الجواب ديالنا الطريقه اللي كنديروا دائما ملي كنرتب المحالي كنجي حداهم وكنكتب القيمه ديال بي اش. اس 8 شحال بي اش ديالو في الجوال هي 13.5. اذا كنجي كنكتب 13.5. اس 6 في الجدول شحال القيمه ديال بي اش ديالو 12.5. ثم اس 1 شحال القيمه ديال بي اش ديالو 9.0 اللي هي 9. ثم اس 3 القيمه ديال بي اش ديالو في الجدول هي 8.3. ملي كنكتب القيم ديال بي اش ديالهم كنحدد الطبيعه ديال هذه المحاليل. عندهم القيمه ديال بي اش اكبر من 7 اذا فالطبيعه ديالهم فهي محاليل قاعديه. اذا نقول كنكتب لان في المحاليل القاعديه. ثم كنجي كنشوف شنو كيوقع القيمه ديال بي اش كانت 13.5 شويه رجعت 12.5 شويه رجعت 9 ثم 8.3. واش كتنقص ولا تزاد؟ بطبيعه الحال كتنقص. اذا اقول لان في المحاليل القاعديه عندما تتناقص قيمه بي اش شنو كيوقع القاعديه؟ كنرجع للسؤال. السؤال شنو فيه؟ تناقص القاعديه. اذا لانه عندما تتناقص قيمه بي اش تتناقص قاعديه المحلول. اذا التعليل ديال الجواب لان في المحاليل القاعديه هادو محاليل قاعديه عندما تتناقص قيمه بي اش تتناقص قاعديه المحلول. اذا هذا هو التعليل اللي كنستعملو دائما. عفوا. اذا نمروا للتتمه ديال التمرين. اذا السؤال المالي يقول قبل من السؤال اولا عندنا نضيف كميه قليله من المحلول اس 7 دي بي اش كيساوي 1.5 الى الماء الخالص. خدينا شويه من هاد اس 7 اللي بي اش ديالو كتساوي 1.5 وزدناه على الماء الخالص. السؤال يقول ما هي العمليه التي تم القيام بها؟ كما شفنا في الدرس ملي كنشدوا المحاليل وكنزيدوا مع الماء الخالص قلنا كنسميو هذه العمليه بعمليه التخفيف. شنو هي الغايه منها؟ كنجي لهاد اس 7 بي اش ديالو كيفاش دايره؟ اصغر من 7. اذا شنو هو؟ محلول حمضي. اذا انا علاش كندير التخفيف؟ كندير التخفيف باش نرجعوا اقل حمضيه. ملي كنرجعوا اقل حمضيه اذا كنرجعوا اقل خطوره. اذا الهدف منا هو جعل المحلول اقل حمضيه اي اقل خطوره. علاش كتبت هنا اقل حمضيه؟ لان بي اش ديالو اقل من 7. الا افترضنا مثلا خدينا شي محلول عنده بي اش ديالو مثلا كتساوي 13 في هذه الحاله شنو غادي نقول؟ غنقول جعل المحلول اقل قاعديه بمعنى اي اقل خطوره. نتوما كاع الا بغيتو تهنيو الرسوم يعني في كلتا الحالتين سواء كان محلول حمضي او قاعدي غادي تكتب جعل المحلول اقل خطوره والجواب ديالك غيكون صحيح. السؤال الموالي يقول هل تتزايد ام تتناقص قيمه بي اش المحلول المحصل عليه؟ بمعنى الا درنا التخفيف لهذا الاس 7 في نظركم المحلول اللي غنحصلوا عليه واش بي اش ديالو غتزاد او لا غتنقص؟ باش نعرفوا هذا الشيء فايت شفنا في الدرس في عمليه التخفيف ولكن غنزيد نوضح لكم اكثر. هاد اس 7 بي اش ديالو شحال كتساوي 1.5 زدنا على الماء الخالص. الماء الخالص قلت لكم عقلوا على البي اش ديالو كيساوي 7. اذا ملي كنشدوا كتساوي 7 عفوا. اذا ملي كناخذوا واحد المحلول عنده بي اش ديالو كتساوي 1.5 كنزيدوا على 7 شنو كيوقع؟ ان هاد البي اش ديال هاد المحلول فهي انها تقترب من 7. اذا كانت 1.5 باش تقرب من 7 شنو يوقع؟ واش غتنقص ولا غتزاد؟ بطبيعه الحال غتزاد. اذا الجواب تتزايد قيمه بي اش المحلول المحصل عليه. قال لنا علل جوابك. التعليل ديال الجواب هاد اس 7 شنو هو الطبيعه ديالو؟ حمضي. وفي الدرس شفنا عند تخفيف المحاليل الحمضيه تزداد قيمة بي اش وتتناقص حمضية المحلول. إذا لأن المحلول اس 7 حمضي وعند تخفيف المحاليل الحمضية تزداد قيمة بي اش وتتناقص حمضية المحلول. عقلوا مزيان على هذه الجملة راه شفناها في الملخص ديال الدرس. جيد. غنمروا للسؤال الموالي. السؤال الموالي يقول او لا قبل من السؤال عندنا ندخل كميه من مسحوق في لز الالومنيوم. خدينا شويه من البراده ديال الالومنيوم او لا الغبره ديال الالومنيوم ودرناها في واحد انبوب اختبار. هذا انبوب اختبار فيه حمض الكلويدريك اللي كيتسمى كذلك كلورور الهيدروجين اللي هو الماء القطع بالدارجه. فنلاحظ تصاعد غاز داخل الانبوب. ملي زدنا هذا الفلز على حمض الكلويدريك كيبان لنا كيتصاعد واحد الغاز. السؤال يقول ما هي الصيغه الايونيه لحمض الكلويدريك؟ الا تذكرتوا معايا في الدرس قلت بان الصيغه الايونيه كنكتبوا رمز الكاتيون زائد رمز الانيون. الكاتيون هو الموجب. قلنا هذا حمض الكلويدريك كيتسمى كذلك كلورور الهيدروجين. الهيدروجين حنا كنعرفوه هو اش زائد والكلورور هو السي ال ناقص. اذا باش نكتبوا الصيغه الايونيه كنبدا دائما بالموجب كنبدا من اليسار. اذا الموجب شنو هو اش زائد والكلورور شنو هو السي ال ناقص. اذا الصيغه الايونيه هي اش زائد زائد سي ال ناقص. اذا باش يبان لكم الجواب واضح اكثر
اذا هي اش زائد سال ناقص. هذه الصيغه هذه خصكم تحفظوها مزيان، غالبا كطرح في التمارين. اذا نمشيو للسؤال الموالي. السؤال الموالي يقول اعطي اسم الغاز الناتج. ملي زدنا هذا الفلز الالومنيوم على حمض الكلوريدريك كنلاحظوا تصاعد واحد الغاز. شنو هو هذا الغاز هذا؟ حنا شفناه في الدرس، هذا الغاز هذا هو ثنائي الهيدروجين. شنو هي الصيغه ديالو؟ الصيغه ديالو هي H2 ثنائي الهيدروجين. الهيدروجين كنرمز ليه ب H، عندي ثنائي اذا 2. ثم السؤال الموالي يقول كيف يتم الكشف عن هذا الغاز؟ بمعنى كيفاش كنعرفوا واش عندي ثنائي الهيدروجين؟ مثلا الا طرحت عليكم السؤال قلت لكم كيفاش كنعرفوا ثنائي اكسيد الكربون؟ ثنائي اكسيد الكربون غتقول لي كنضيفوا ماء الجير وكنلاحظوا بانه يتعكر. هنا ثنائي الهيدروجين في التجربه في الدرس كيفاش تعرفنا عليه؟ تعرفنا عليه بتقريب عود ثقاب مشتعل. وشنو سمعنا؟ سمعنا واحد الصوت اللي سميناه الفرقعه. اذا يتم الكشف عن هذا الغاز بتقريب عود ثقاب مشتعل من فوهات الانبوب وحدوث الفرقعه. ركزوا على هذه حدوث الفرقعه، ما خصناش غير نقربوا عود الثقاب، خصنا نقربوا عود الثقاب ونسمعوا حدوث الفرقعه. اذا السؤال 11 يقول اكتب المعادله الكيميائيه الحاصله للتفاعل. اذا المعادله الحاصله للتفاعل، اذا قلنا كنحددوا المتفاعلات شنو هما. الالومنيوم كيتفاعل مع ماذا؟ مع حمض الكلوريدريك. شنو كينتج لنا؟ ثنائي الهيدروجين. وكينتج لنا واحد المحلول اخر فيه ايونات الفلز اللي هما الالومنيوم وايونات الكلورور اللي هما السائل ناقص. اذا المعادله شفناها في الدرس وشرحتها في الدرس، اذا ما غاديش نعاود نشرح باش ما نطولش الفيديو بزاف. اذا المعادله هي 2 ال زائد 6 اش زائد سائل ناقص سهم 3 اش 2 زائد 2 اي 3 زائد 3 سائل ناقص. اللي باقي كيلقى مشكله في الطريقه ديال كتابه هذه المعادلات يرجع للدرس ديال تفاعل بعض المواد مع المحاليل، راه ديجا شرحناه وفيه الشرح ديال هذا الدرس كامل. اذا مطلوب لنا حنا المعادله الحاصله. المعادله الحاصله هي هذه اللي كتشوفوا امامكم، يعني هذه اللي فيها الاقواس. حنا غادي نزيدوا المعادله المبسطه واخا ما مطلوباش منا. كنعاود نشير هنا ان بعض الاساتذه ما كيديروش هذه المعادله حصيله، هذه المعادله اللي طويله، يعني كيمشي مباشره للمعادله المبسطه، وبالتالي بالنسبه لك انت غتدي على داك الشيء اللي عندك في الدفتر. الا ما كانتش عندك هذه المعادله الحصيله اذا انساها، اعتبرها الا بغيتي تطلع عليها من اجل اضافه المعلومات فقط، ولكن مادام استاذ انها ما دارش لك في الدرس اذا ما غاديش نسولك عليها. اذا المعادله المبسطه للتفاعل، المعادله المبسطه للتفاعل كنجيو لهذه المعادله الحصيله. شنو كنديروا فيها؟ كنزولوا فيها السائل الناقص، كنضربوا على هذا السائل الناقص. علاش كنضربوا عليه؟ كما شفنا في الدرس قلنا لانه لا يشارك في التفاعل، بمعنى انه ما كيطرا عليه حتى تغيير. الا ضربنا على هذا السائل الناقص شنو غنلقاو 2 ال. اذا نكتب المعادله مباشره 2 ال زائد 6 اش بلس سهم 3 اش 2 زائد 2 اي 3 زائد. اذا فقط كنضربوا على السائل الناقص، وبالتالي كنحصلوا على المعادله المبسطه. اذا ملي كيقول لك في السؤال المعادله الحصيله كتكتب هذه المعادله اللي فيها الاقواس، الا قال لك المعادله المبسطه كتكتب هذه المعادله اللي ما فيهاش السائل ناقص. جيد. اذا هذا بالنسبه للتمرين 5 كنتمنى انه يكون واضح، فهو تمرين بسيط جدا. الان غنمروا للتمرين 6. التمرين 6 يقول يعطي الجدول التالي قيم بي اش المحاليل المائيه التاليه. اذا عندنا المحلول كلورور الصوديوم اللي هو الملح ديال الطعام، ملي كنشدوا الملح ديال الطعام وكندوبوها في الماء كنحصلوا على كلورور الصوديوم. ماء جافيل كتعرفوا كاملين، ماء البحر، حمض الكلوريدريك اللي هو الماء القطع، ثم الخل. اذا السؤال الاول مطلوب منا نصنفوا داخل الجدول المحاليل السابقه. اذا باش ما نطولوش الفيديو نقرا اسئله كاملين، اذا حاول توقف هذا الفيديو هذا، حاول تجاوب على الاسئله، عاد من بعد طلع على الحل. حتى الا بغيتي السلسله ديال التمارين غنخليك الرابط ديالها في اسفل هذا الفيديو هذا. اذا هذا الجزء الثاني ديال التمرين. اذا نفس الشيء كذلك حاولوا توقفوا هذا الفيديو تجاوبوا على التمارين، عاد من بعد طلعوا على الحل باش تكون الاستفاده اكثر. اذا نمر مباشره الى الحل. اذا السؤال الاول يقول صنف المحاليل داخل الجدول. هذا السؤال دائما كيطرح. اذا التصنيف ديال المحاليل كنقصدوا بها نصنفوا المحاليل حمضيه، قاعديه، محايده. حمضيه قلنا عندهم بي اش اقل من 7، اذا مباشره اللي عندهم بي اش اقل من 7 هو حمض الكلوريدريك والخل. قاعديه قلنا هما اللي عندهم بي اش اكبر من 7، ثم المحايده هما اللي عندهم بي اش تساوي 7. اذا اللي عندهم بي اش اكبر من 7 هو ماء جافيل وماء البحر، اذا كيتسموا محاليل قاعديه. واللي عندهم بي اش كيساوي 7 هو كلورور الصوديوم، وبالتالي كيتسمى محايد. السؤال الثاني يقول حدد المحلول الاكثر حمضيه. اعيد، المحلول الاكثر حمضيه هو اللي عنده اصغر قيمه بي اش. اصغر قيمه بي اش هنا في الجدول هي 2، اذا ديال من ديال حمض الكلوريدريك.
المحلول الاقل قاعديه، المحلول الاقل قاعديه ركزوا معايا مزيان، هو اللي عنده اصغر قيمه بي اش ولكن كبيره على 7. علاش؟ حيت كنهضروا على المحاليل القاعديه. اذا اصغر قيمه هنا في الجدول وكبيره على 7 هي 8.1، اذا هي ديال ماء البحر. اللي باقي كيخطا في هذا المحلول الاكثر حمضيه واقل قاعديه كذلك يرجع الدرس ديال مفهوم بي اش، راه وضحنا فيه هذا الشيء مزيان مع التمرين التطبيقي. السؤال الثالث يقول: نريد التقليص من خطورة ماء جافيل، ماذا تقترح لذلك؟ عندنا هذا ماء جافيل بي اش ديالو كتساوي 10، بغينا نقصوا من الخطورة ديالو، شنو غادي نديروا؟ إذا هي العملية اللي شفنا في الدرس واللي كيقوموا بها الأمهات ديالكم في البيوت ديالكم، هي عملية التخفيف. إذا تخفيفي، إذا هي عملية تخفيف عن طريق ماذا؟ بإضافته إلى الماء الخالص. إذا هنا ردوا بالكم، دائما قلنا في عملية التخفيف كنضيفوا المحلول على الماء الخالص، ما كنديروش العكس، ما كنشدوش الماء وكنزيدوا على الماء الخالص، لانه الا خديت الماء عفوا ما كنشدوش الماء وكنزيدوا على المحلول، لانه الا خديت مثلا الماء وزدتو على المحلول مثلا حمض الكلوريدريك، في هذه الحاله ممكن يكون تطاير ديال هذه القطرات ديال هذا المحلول، وهذا المحلول كما كنعرفوا فهو كيشكل خطوره. اذا باش نتفادوا هذه الاخطار كنشدوا المحلول يعني حمض الكلوريدريك مثلا وكنزيدوا على الماء الخالص. اذا حنا هنا في التمرين عندنا ماء جافيل، اذا باش نقصوا من الخطوره ديالو غنقوموا بعمليه تخفيف عن طريق ماذا؟ باضافه ماء جافيل الى الماء الخالص. السؤال الرابع يقول: ماذا يحدث لقيمه بي اش اثناء هذه العمليه؟ علل جوابك. ماء جافيل شحال بي اش ديالو؟ كتساوي 10. شنو هي الطبيعه ديالو؟ قاعدي. ملي غنشدوا هذا ماء جافيل غنزيدوا الماء الخالص، الماء الخالص قلنا ان بي اش ديالو كتساوي 7. اذا شنو غيوقع البي اش ديال ماء جافيل؟ البي اش ديال ماء جافيل غادي تحاول تقرب من 7. اذا من 10 ل 7 باش قربنا شنو غيوقع؟ انها بطبيعه الحال غادي ستتناقص. ثم التعليل ديال الجو، هذا ماء جافيل شنو هي الطبيعه ديالو؟ قاعدي. وشفنا في الدرس عند تخفيف المحاليل القاعديه تتناقص قيمه بي اش وتتناقص قاعديه المحلول. اذا نمر مباشره للجواب. اذا تتناقص قيمه بي اش، علاش؟ لان ماء جافيل قاعدي، وعند تخفيف المحاليل القاعديه تتناقص قيمه بي اش وتتناقص قاعديه المحاليل. إذا ردوا بالكم هنا المحاليل القاعدية فهي العكس ديال المحاليل الحمضية. إذا السؤال المالي يقول: إذا في المعطيات ديال التمرين أنه خدينا الفلز ديال الحديد أو البورة ديال الحديد وزدنا الأنبوب اختبار فيها حمض الكلوريدريك. ملي زدنا لهذا الانبوب اختبار اللي فيه حمض الكلوريدريك لاحظنا تكون محلول اخضر فاتح، راه غادي تشوفوا في المعطيات ديال التمرين. اذا السؤال يقول: السؤال الخامس: الى ما يعزى خضر المحلول الناتج. السؤال كيقول شنو هو السبب ديال تكون هذا المحلول؟ علاش السبب ان المحلول كيكون اخضر في هذه الحاله؟ اذا شفنا في الدرس قلنا ان السبب اللي كيخلي المحلول ديال التفاعل ديال الحديد مع حمض الكلوريدريك كيكون اخضر هو بسبب وجود ايونات الحديد الثاني اللي الصيغه ديالهم هي اف او جوج زائد. عقلوا عليها مزيان، راه كتبنا في الدرس ديجا. السؤال السادس يقول: اعطي اسم وصيغه المحلول الناتج. ملي غيتفاعل لينا الحديد مع حمض الكلوريدريك المحلول اللي غينتج شنو هو؟ غينتج لينا واحد المحلول فيه ايونات الفلز وايونات الكلورور. الفلز اللي استعملنا شنو هو الحديد، والايونات اللي فيه كذلك الايونات السالبه هما ايونات الكلورور. اذا الا جمعناهم ايونات الحديد وايونات الكلورور اذا شنو غيتقرا؟ كلورور الحديد الثاني. اذا اسم ديال المحلول هو كلورور الحديد الثاني. الصيغه ديالو هي اف او جوج زائد جوج سي ناقص. اذا فيه اف او جوج زائد هما اللي شفنا هنا، وفيه سي ناقص، وباش نوازنوا المحلول كنجيو كنضيفوا اثنان هنا. اذا هذا الشيء كذلك راه فايت شفناه في الدرس. السؤال السابع يقول: ما هي الايونات المتواجده في المحلول الناتج؟ المحلول الناتج شنو هو كلور الحديد الثاني. شنو هما الايونات اللي فيه اف او جوج زائد وفيه السائل ناقص. اذا شنو الاسم ديال هذه الايونات؟ اف او جوج زائد شنو كيتسماو؟ ايونات الحديد الثاني. اذا فيه ايونات الحديد الثاني، وهذا السائل ناقص شنو كيتسماو ايونات الكلور السائل ناقص. اذا السائل ناقص ايونات الكلور، اف او جوج زائد هما ايونات الحديد الثاني. مثلا نقدر ناخذ لكم مثال اخر، مثلا ملي غيتفاعل الزنك مع حمض الكلوريدريك كينتج لينا كلورور الزنك اللي الصيغه ديالو زد ان جوج زائد جوج سي ناقص. شنو هما الايونات اللي فيه ايونات الزنك زد ان جوج زائد، وفيه ايونات الكلورور سيل ناقص. نفس الحاجه كتعاود. اذا فقط الا فهمتوا مثال واحد نفس الحاجه كتعاود في الامثله الاخرين كاملين.
السؤال الثامن يقول اكتب المعادله الكيميائيه الحاصله لتفاعل الحديد مع حمض الكلوريدريك. اذا المعادله الحاصله بمعنى المعادله اللي فيها الاقواس. اذا شكون اللي كيتفاعل الحديد مع حمض الكلوريدريك. النواتج فهي دائما نفسها، هو ثنائي الهيدروجين He2 ومحلول فيه ايونات الفلز وايونات الكلورور. هذا المحلول هذا هو كلورور الحديد الثاني. وبالتالي المعادله مباشره، اذا نعيد هذا الشيء فايت شرحنا في الدرس، اللي باقي عندكم الصعوبه في هذه المعادلات يرجع الدرس غادي يفهم ان شاء الله. اذا المعادله هي اف او، كيتفاعل الحديد مع حمض الكلوريدريك H زائد سي ناقص، كيعطينا ثنائي الهيدروجين وكلورور الحديد الثاني اللي هو اف او جوج زائد جوج سي ناقص. ثم هنا عندي جوج زائد، عندي ناقص وحده. اذا كنجي كنكتب جوج هنا. دائما اللي عندكم العدد اللي عندكم في الاعلى كتكتبوا في الاسفل. هنا الهيدروجين عندي غير جوج، عندي جوج، وهنا في المتفاعلات عندي واحد. اذا باش نوازن هذا المحلول هذا كنجيو قبل وكنديروا اثنان، وبالتالي المعادله في هذه الحاله فهي معادله متوازنه. حتى هنا الا بغينا نلقاو المعادله المبسطه شنو غنديروا؟ غنضربوا على السيل ناقص. الا ضربنا على السيل ناقص غنلقاو اف او زائد جوج اش زائد سهم اش 2 اف او جوج زائد. اذا المعادله المبسطه كنضربوا فيها على السيل ناقص فقط. جيد. السؤال 9 يقول اقترح 3 مواد يمكن استعمالها لحفظ محلول حمض الكلوريدريك. عندنا حمض الكلوريدريك بغينا نديروه في شي قارورات. شنو هما القارورات اللي غنستعملوا في نظركم؟ اذا شفنا في الدرس بان المحاليل الحمضيه فهي تؤثر على الالومنيوم والزنك والحديد. اذا واش ممكن نختاروا هادو؟ لا. علاش؟ حيت كيتفاعلوا. وشنو هو الفلز اللي ما كيأثرش عليه؟ هو النحاس. اذا ممكن نختاروا النحاس. كذلك في الاخر ديال الدرس قلنا بان المحاليل الحمضيه والقاعديه فهي لا تتفاعل مع البلاستيك بصفه عامه، يعني باستثناء واحد النوع اللي هو متعدد الاميدات. اذا البلاستيك كذلك ممكن نختاروه. والنوع الثالث شنو هو؟ هو الزجاج. اذا 3 ديال المواد هما بلاستيك، انا حددت لكم هنا بي في سي، ثم الزجاج، ثم النحاس. التعليل ديال الجواب لانها لا تتفاعل مع المحاليل الحمضيه. ثم اخر سؤال يقول اذكر بعض الاحتياطات الواجب اتخاذها اثناء استعمال المحاليل المركزه. يعني خصنا بعض الاحتياطات، ما مطلوبش منا حنا العدد هنا، اللي خصنا نتخذوهم اللي غنستعملوا هذه المحاليل هادو. اذا الاحتياطات فايت شنو في الدرس. ودائما الاحتياط الاول اللي كنصحكم تبداو به هو قبل ما تتناول او قبل ما تستعمل اي محلول كيخصك اول احتياط تستعملوه هو ارتداء ملابس الحمايه. شنو هما البدله، يعني تلبس البلوزه ديالك باش ما يطيحوش لك هذه المحاليل على الملابس ديالك، القفازات تفاديا لتمس هذه المحاليل مع اليدين، النظارات باش ما يطيحش لك شي قطرات ديال شي محلول في العينين، ثم الكمامه لتفادي، هي اللي كدير على الفم والانف لتفادي استنشاق الغازات السامه الناتجه عن هذه التفاعلات. اذا هذا الاحتياط الاول. الاحتياط الثاني هو تجنب اي تماس مباشر للمحلول مع الجلد او العينين او الفم. اذا ما خصناش نقيسوا هذه المحاليل هذا مع الجلد او العينين او الفم. وكاينه مجموعه من الاحتياطات اخرى، فحال مثلا تجنب ابتلاع او شم المواد الكيميائيه، يجب تخفيف المحاليل الى غير ذلك. اذا احنا في الدرس شفنا مجموعه من الاحتياطات، يكفي انكم تعقلوا انتم على 2 أو 3 فقط. واول احتياط كنصحكم به دائما هو ارتداء ملابس الحمايه. اذا كانت هذه هي السلسله الثانيه، كانت الهدف منها هو المراجعه على الفرد الثاني، وفي نفس الوقت كذلك المراجعه على الامتحان المحلي ان شاء الله. اذا كنوعدكم ان شاء الله في القريب العاجل انه نقوم بتصحيح مجموعه من الامتحانات المحليه، خصوصا الامتحانات اللي درنا في الثانويه الاعداديه ديالنا. اذا اذا كانت هذه اول مره كتشوف في هذا الفيديو هذا او القناه ديالنا، ما تنساش تضغط على زر الاشتراك او لا صابوني اللي غتلقاه اسفل هذا الفيديو هذا، وما تنساش كذلك تضغط على زر الجرس باش توصل بواحد التنبيه اللي كينباك على انه حطينا واحد الفيديو جديد. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا. اذا الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله، في امان الله.